هاد النهار جيت باش نبارطاجي معكم quelques recettes faciles à réaliser و qui ne prennent pas beaucoup de temps qui se préparent vite ولا تقدروا ديروهم كاملتهم في وجبة وحدة إما ديال الويكاند أولا وجبة اللي كتكون العائلة فيها مجموعة. ils sont trop faciles à réaliser وبحال اللي قلت لكم ما كياخدوش وقت كبير. أنا هنايا بريباريت بصارة اون روسيت ديال الفلفلة البيبي بيبرز اون روسيت ديال الكفتة اللي كتجيب اللذة في حلة مشوية فوق الفاخر وهي طيبة هي في الطنجرة فوق البوطة. وكذلك اون روسيت ديال لي فريت صحيين بزاف طايبين في الفران مشويين حتى هما في الفران. هادو دي روسيت facile à concevoir و facile à réaliser و qui ne prennent pas beaucoup de temps. اول حاجه غنبداو بالفلفله ديالنا. هنا الفلفله هاد البيبي بيبرز كنغسلهم مزيان كنفرشهم في لاطا كنحط من تحت منهم داك لو بابي كويسون وكندخلهم للفران. فحال اللي شفتوا انا استعملت هنا شويه ديال الويل دوليف قبل ما ندخلهم للفران. كنخلط هاد الخليط مزيان باش كتخلي ديك الويل دوليف الفلفله ديالي كاملتها كنخلط مزيان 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 حتى كنحس بلي ان الفلفله ديالي كاملتها وصلتها الزيت. هاد لا روسيت هادي سهله غادي ندخلهم انايا يتشواو في الفران. خدات لي واحد المده ديال 20 مينوت. الفران شعلته عادي على 180 درجه شعلته بواحد 10 مينوت قبل عاد خشيت الفلفله ديالي اونتر طون الفلفله ديالي كتشوى. انا غادي نوجد لا ماريناد ديالي. لا ماريناد سهله بزاف. وهاد الفلفله هادي راه ما كنزولهاش القشور كنستعملها بها بالقشور ديالها ملي كتشوى كنزيدها على ماريناد وكنردها فوق العافيه باش كتشبع بديك لا ماريناد وكتوصلها ديك لا ماريناد. هاد الوصفه كتجي غزاله بزاف. دونك لا ماريناد ديالي شنو استعملت فيها واحد 2 غوز داي 2 دروسه ديال الثومه استعملت فيها شويه ديال المعدنوس واستعملت فيها زيت الزيتون استعملت فيها الملحه استعملت فيها الكمون استعملت فيها شويه ديال الابزار واستعملت كذلك هذه فاكولتاتيف غير الا بغيتو تزيدوها استعملت فيها كذلك شويه ديال البصله يابسه. كررت هاد الخليط ديالي ديال لا ماريناد فوق عافيه مهيله جدا حتى هذاك لاي ديالي كياخد واحد اللوين كيبان دخلو الطياب عافيه جد مهيله. ردوا لها البال باش ما تحرق لكمش لحقاش زيت الزيتون راه دغيا كتحرق. لا كونتيتي ديال لي زيبيس اللي استعملت بيان سور الي بارامتري بلا كونتيتي ديال الفلفله. انا استعملت واحد لا كونتيتي قليله واحد 250 غرام ديال هاد الفلفله الصغيره. وبحال اللي قلت لكم لاستوس بلي انني كنشويها في الفران. وكذلك هاد لا روسيت صحيه بزاف. انا زدت شويه ديال الكمون بحال اللي كتشوفوا. الكمون ما تكثروش لحقاش الكمون لو غو ديالو الي فور دونك ما تكثروش ردوا بالكم في الكمون الا كثرتو بزاف يقدر يعطيكم ليفي كونترير. هنا لا ماريناد غادي نردها فوق العافيه. دونك هنايا انا الفلفله ديالي تشوات لي في الفران خرجتها بيان سور بحال اللي قلت لكم ما نقيتهاش كنخليها بها بديك الجلده ديالها وكنزيدها فوق لا ماريناد وكنردها فوق عافيه مهيله حتى كتجنس لي بديك لا ماريناد وكتدخلها مزيان مزيان. هنايا الفلفله ديالي وجدات راه كتجي غزاله وكتجي لذيذه بزاف. اون روسيت تري فاسيل. هنايا غادي ندوزو لا روسيت ديال البصاره كذلك اون روسيت تري فاسيل. والبصاره واحد الوجبه صحيه وزوينه بزاف واحد الوجبه اللي الناس كتاكلها بزاف في الوقيته ديال فصل البرد. حنا ديجا عندنا فصل هذا الشتاء راه بدا كيدخلنا بدا عندنا البرد بزاف. دونك سيتي اون اوكازيون بور بريباري هاد البصاره هادي. وفحال اللي كتعرفوا البصاره راه واحد الطبق لذيذ وكذلك فيه كيعطي الانرجي. دونك انا لهاد الوصفه استعملت واحد 250 غرام ديال الفافا بينز استعملت واحد 2 ديال الدروس ديال الثومه صاينين استعملت شويه د الملحه بيان سور على حسب لا كونتيتي واستعملت كذلك واحد الطريقه ديال الكمون وزيت الزيتون. وهنا غادي نزيد عليها الماء وغادي
ردها باش كطيب في الكوكوط. دونك انايا هنايا هذه هي لا كونتيتي د الماء اللي استعملت، كاس د الماء كبير. وكذلك زدت واحد شويه. لاستوس هنايا هو انه الفول خصو يتغطى لكم بالماء، الماء يجي فوق لو نيفو ديال الفول غير بواحد شويه، بيان سور ما تعمروهاش بزاف لحقاش غادي تجيكم جاريه بزاف. دونك الماء استعملوه غير على حساب قد الفول، ملي تغطى لكم الفول فوز اريتي الماء. دونك انايا هنايا الفافا بينز البصره ديالي طابت، الفول باردون طاب ديالي. دونك غادي نردو في البلندر، غادي نزيد عليه شويه ديال زيت الزيتون، وغادي نزيد عليه طريقه واحده اخرى ديال الكمون. غادي نطحنو وغادي نردو في الطاوه اللي غادي نكونسيرفيه فيها حتى نقرب نحط الوجبات ديالي بيان سور. عمليه جد سهله، كنبلانديه مزيان. وبيان سور بحال اللي كتعرفوا البصاره كل واحد وكيفاش كيبغيها، كاين اللي كيبغيها جاريه، كاين اللي كيبغيها شويه ثقيله. دونك داك الماء وداك الاستعمال ديال الماء على حسب نتوما وشنو كيفاش كتبغيوها. حنايا هنايا كنبغيوها بحال هكا. دونك خليتها شويه جاريه. هنايا وجدات زوقتها بزيت الزيتون، زوقتها بالبابريكا وبشويه ديال الكمون، كتجي غزاله. هنايا كندوزو للوصفه الثانيه. الوصفه الثانيه هما دي فريت في الفران، دي فريت صحيين ودي فريت فنين، وكيجيو بحالهم بحال اللي مقليين في الزيت، سوف كو هما صحيين. هنا لا فريت ديالي قطعتها بحال عادي على شكل فريت العادي. نزيد فوق منها شويه ديال الويل دوليف وكنخلطها مزيان مزيان مزيان. حتى هي كذلك بحال العمليه اللي درت مع الفلفله، حتى كنحس بلي ان لي فريت ديالي كاملتهم وصلتهم ديك لا كونتيتي اللي درت قليله، اون كونتيتي قليله ديال الزيت. وعاد كندخلها للفران. لو طون دو كويسون هنايا خدات لي واحد 20 مينوت في الفران، وخرجت زوينه بزاف ولذيذه بزاف، وكتجي بحال اللي قلت لكم بحال مقليه في الزيت، سوف كو هي في الفران، وكتكون بيان سور صحيه. هنا بزاف د الناس ما كتبغيش تاكل لي فريت على وديات الزيت وعلى وديات انه ماشي صحيين. هنايا لاستوس الاخيره هي لاستوس ديال الكفته اللي كتكون طايبه فوق البوطه، وكنعطيها واحد طعم وواحد البنه بحال مشويه فوق الفاخر، بحال درت الباربيكيو وهي راه طايبه هي فوق البوطه. دونك هنايا كناخذ الطرف ديال الفاخر كنشعل فوق منه العافيه بالاستعمال ديال هاد الاله هذه، او تو سامبلومون تقدروا ديروا في فوق البوطه. الطرف د الفاخر ديالكم كتشد فيه العافيه، عاد ديروه في هذا الالومنيوم. دونك هنايا الفاخر ديالي شدات فيه العافيه، كنزيد فوق منه واحد شويه ديال زيت المائده بقيمه معلقه، وكنبلاصي هذا الفاخر ديالي في القلب ديال الطنجره ديالي بالكفته، وكنغطي عليها واحد المده وجيزه حتى كتشبع لي الكفته ديالي بريحه الفاخر، وكتعطيني ديك الطيبه بحال الكفته مشويه فوق الفاخر، وهي راه هي ديك طيبه هي فوق البوطه. واحد لاستوس زوينه بزاف، وكتجي الكفته لذيذه بها بزاف. كانوا هادو هما لي غوسيت اللي وجدت هذا النهار، البصاره، الكفته والفلفله. كنتمنى وكذلك البطاطا، كنتمنى هاد الوصفات يكونوا عجبوكم.